نجلة بدي صبي. بالحلقة الجاية. خايفة يكون حاطط علي جواسيس. ما بعرف ليش انه حاسس هالليلة مميز كثير. كل واحد بيعمل المطلوب منه بس. باب إدريس كل يوم 6:30 المساء على LBC اي دراما.